يا مساء الفل على كل الناس اللي بتشوفني على صفحتي العامة، وبسلم على طبعا أصدقائي الأعزاء، وجمعة مباركة عليكم يا رب بإذن الله دايما، وأيام جميلة وحلوة عليكم يا رب بإذن الله. مستني الناس تخش نتكلم في أمور كتيرة جدا جدا جدا. خلاص يعني لم يتبقى إلا يومين فقط وتنتهي بطولة من أحلى البطولات اللي بيتابعها كل محب لكرة القدم، وهي كأس الأمم الأفريقية واللي أقيمت في المغرب. آه، طبعا مصر ده أول مرة من فترة كبيرة جدا تكون متواجدة في الدور قبل النهائي وما تعرفش توصل للمباراة النهائية. أعتقد من سنة 84 عمرها ما حصلت إن مصر توصل لدور قبل النهائي وما تعرفش توصل للمباراة النهائية. وكان آخرها في 2017 و2021 لما عرفنا نوصل للمباراة النهائية يعني. و... وطبعا يعني في النهاية اتغلبنا وكنا نستحق الهزيمة صراحة يعني. وكان المنتخب السنغالي أفضل مننا بكتير على كل المستويات يعني. طيب تعال نروح كده سريعا لتقييمنا لأداء منتخب مصر وتقييمنا لحسام حسن. من وجهة نظري لو انت عايز تقارن منتخب مصر بالمنتخبات اللي موجودة في الدور قبل النهائي، فانت كأنك بتقول الاهلي بيلاعب سيمبا التنزاني، او الاهلي بيلاعب مولودية الجزائر او اتحاد العاصمة. ليه بقول كده؟ لان مولودية الجزائر او اتحاد العاصمة او سيمبا التنزاني هتلاقي في منهم اتنين تلات لعيبة دوليين في منتخبات بلادهم، لكن معظم اللعيبة اللي بتلعب في النادي الاهلي كلهم دوليين. بالظبط كده، انت بتتكلم على منتخب مصر بيلاعب منتخب كوت ديفوار او منتخب السنغال، بتتكلم على قيمة سوقية 3 اضعاف المنتخب المصري. بتتكلم على لعيبة بتلعب في الدوري المصري والليفل بتاع الدوري المصري، وبعض اللعيبة بتلعب في الدوري القطري والدوري الاماراتي، وثلاث لعيبة فقط بيلعبوا في اوروبا، اللي هو مصطفى محمد، محمد صلاح، ومرموش. محمد صلاح وصل للمراحل الأخيرة في عمره الكروي، وقد تكون الموسم القادم أو قد يكون هذا الموسم هو آخر موسم ليه مع ليفربول. مصطفى محمد ليس لاعبا أساسيا لدرجة أنه حسام حسن نفسه قال محترف إلا ربع. وبالتالي كون أن أنت توصل للدور قبل النهائي مع فرق لعيبتها بتلعب في أوروبا وفي أندية كبرى وفي دوريات كبرى وفي ليفل ومستوى اعلى بكتير باللي بيشارك فيه اللعيبه المصريه. يعني انت لما تيجي تقارن مثلا لعيبه مصر بتلعب في دوري ابطال افريقيا، لعيبه الكوت ديفوار او لعيبه السنغال بيلعبوا في دوري ابطال اوروبا او في اليوروبا ليج، لعيبتك بتلعب في الكونفدراليه. يعني فرق شاسع في المستوى في القدرات والتفاعل التكتيكي وقدرة اللعيبة على استيعاب التكتيك وخبرات اللعيبة، خبراتهم من حيث قيمة الدوريات اللي بيلعبوا فيها، قيمة البطولات اللي بيلعبوا فيها. وبالتالي الليفل بتاعه بيعلى وقدراته بتعلى وبيتطور بصورة كبيرة جدا، عكس اللاعب اللي بيلعب داخل القارة او بيلعب في دوريات اقل بكثير من الدوريات الاوروبيه، وخصوصا الدوريات الخمسه الكبرى اللي هي طبعا فرنسا وايطاليا والمانيا واسبانيا، واكيد الافضل الدوري الانجليزي. طيب اكلمكم بمنتهى الصراحه على موضوع كابتن حسام وكابتن ابراهيم، وعلى موضوع الصحفي النهارده المغربي اللي اتكلم مع الكابتن حسام والكابتن ابراهيم. قولا واحدا، انا
ما بحبش الناس اللي بتفرق ما بين الشعوب، خصوصا ان احنا عندنا السوشيال ميديا دلوقتي بتفرق الناس مش بتقربهم من بعض. قولا واحدا، هل الشعب المغربي استقبل الشعب المصري احسن استقبال؟ طبعا. او الفريق المصري احسن استقبال؟ طبعا. هل استقبلوا الوفد الاعلامي احسن استقبال؟ طبعا، بدليل محمد عراقي نفسه يقول لك انا لما بركب تاكسي ما بيرضاش ياخد مني فلوس، لما بقعد في كافيه ويعرف ان انا مصري ما بيرضاش ياخد مني فلوس. اجادير، الناس وهي ماشيه من الفندق اللعيبه بتسلم على كل العاملين في الفندق وبتشكرهم على حسن الضيافه. اول مباراه المنتخب الزيمبابوي كل الملعب بيشجع مصر. منتخب ماتش جنوب افريقيا الماتش التاني كل الملعب بيشجع مصر، وخصوصا وهي بتلعب ب 10 لعيبه. اللي زعل الناس في المغرب ان بعض الاعلاميين طلعوا قال لك التحكيم، والتحكيم بيجاب المغرب، والتحكيم ماتش تنزانيا ليهم ضربة جزاء. طب ما احنا يا جماعه برضو ما اي بلد بتستضيف البطوله بيبقى في نوع من المجامله في نوعا ما للبلد. طب ما احنا خدنا بطوله افريقيا 2006 وكان علينا ضربه جزاء على ابراهيم سعيد يعني في ماتش السنغال. وبالتالي هم شايفين ما تجيش من الاعلام المصري يعني ان هو يسلط الضوء على التحكيم ويسلط الضوء على فوزي لجع ويسلط الضوء على ان تنزانيا لها ضربه جزاء، ده احنا معاكم وبنشجعكم. ولكن في نفس الوقت الافوره مش من برضو من بعض الناس الاعلاميين هناك في المغرب افوره كبيره جدا. طب انا كنت بشجع المغرب وكل الاعلاميين في مصر بيشجعوا المغرب من قلبهم في كاس العالم، وفي كاس العالم تحت 20 سنه، وفي كاس العالم في قطر. يعني ليه الناس بتحب تعمل عداوة مع بعض ويسخنوا الدنيا ويولعوا الدنيا؟ نمرة اتنين بقى والأهم، ما عجبنيش طبعا تصريحات كابتن حسام وكابتن ابراهيم على عيني وعلى راسي. انا بشوف ان لازم المدير الفني يكون اكثر هدوءا واكثر عقلانيه. يعني مش حابب ان الكابتن حسام يطلع يقول واحنا بلد جامده واحنا ما فيش زينا. طب ما احنا بلد جامده وما فيش زينا، بس هو متضايق ان بعض الجماهير او كل الجماهير او الملعب كله كان بيشجع السنغال. اللي ما يعرفش حاجه يا جماعه، السنغال قريبه جدا مع قريبه من المغرب. بجانب ايضا ان اكبر جاليه موجوده في المغرب تعتبر السنغال، 50,000 سنغالي. نمره ثلاثة والاهم بيتكلموا فرنساوي زيهم زي الشعب المغربي، كتير طبعا الشعب المغربي بيتكلم فرنساوي. نمره ثلاثة والاهم ان طنجه، مدينه طنجه دي اللي استقبلت المنتخب السنغالي من بدايه البطوله حتى الوصول للمباراه النهائيه. فاكيد ممكن يكون الشعب اللي هناك او الجماهير اللي هناك متعاطفه مع المنتخب السنغالي، في عشره في كلام وات ايفر، ما اعرفش يعني، مع ان انا دايما بحب ان الدول العربيه تكون متعاطفه مع بعض يعني وتشجع بعض. لكن فكان تصريحات كابتن حسام قد تبدو يعني مش في محلها بعد المباراة. متضايق من الاتحاد الافريقي، متضايق من الراحة، وعنده حق ان منتخب مصر انا من وجهة نظري ظهر بهذه الصورة امام المنتخب السنغالي بسبب الاجهاد. تصريحات مش من المفترض انها تخرج في التوقيت ده وبعد المباراة من المدير الفني لمنتخب مصر. لكن في نفس القصة ما ينفعش الصحفي مغربي جاي في مباراة تحديد مركز ثالث ورابع يتكلم عنها يقعد يستفز حسام حسن ويقول له انت فاشل وبتعلق فشلك وكلام بقى تحس كده ان واحد عايز يعمل خناقة يعني. فكابتن حسام يقول لك انا مش هرفض التعليق وما عندكش لباقه اعلاميه ومش هرد عليك وكده. لكن كل ده بيأجج المشاعر يا جماعه، وبقى في جزء مع المغرب وجزء مع الاعلام المغربي وجزء ضد الاعلام المغربي وجزء مع حسام وجزء ضد حسام. طب هنستفيد ايه في الاخر يعني؟ ايه الافاده يعني اللي احنا وصلنا لها؟ واحقاقا للحق انا كنت هقول لكم بمنتهى الصراحه يعني، في مباراه الدور قبل النهائي سواء طاقم التحكيم اللي هيدير مباراة مصر والسنغال وطاقم التحكيم اللي هيدير مباراة المغرب ونيجيريا، ما كانش عاجبني في الحكمين دول يعني. مش افضل الحكام في القارة، ودول ما قدموش اداء يدل ان هم يتحطوا في ماتشين الدور قبل النهائي. كنت متخوف جدا من ادائهم يعني. في المباراة
اما المباراه اتلعبت ما فيش حاجه يعني. ماتش مصر والسنغال ما تقدرش تقول فيه حاجه فجه يعني مثلا، او حاجه لم تحتسب مثلا ضربه جزاء مليون في الميه لمصر، او وفي نفس الوقت ماتش المغرب ونيجيريا ما شفتش اي خطأ تحكيمي في مباراة مصر في نيجيريا والمغرب. يعني الحكم كان عادل والفار كان كويس والمباراة راحت لضربات الجزاء ولاعيبة نيجيريا هي اللي ضيعت، وياسين بونو تألق ووصل للمباراة النهائية يعني المنتخب المغربي. مرة واثنين وثلاثة بلاش الإعلام يبقى له دور في تأجيج المشاعر وتوليع القصة، لأن المغرب ومصر ومصر والمغرب دولتين عربيتين بيعشقوا كرة القدم، محبين لبعض. وأنا رحت المغرب أكتر من مرة، شعب محب لمصر، شعب محب للأفلام المصرية، المسلسلات المصرية، بيحبوا اللهجة المصرية، بيستقبلونا أحسن استقبال، وعارفين هم كمان مشاعرنا تجاههم، وشوفنا قد ايه كنا بنشجعهم، والفيديوهات اللي كانت بتنزل على التيك توك، وشوفوا المصريين كانوا بيحبوكوا قد ايه وبيشجعوكوا قد ايه من قلبهم. فمش عايز كرة قدم تفرق، بالعكس كرة القدم بتجمع. هي في النهاية حتة كاوتش مدور كده، عمره ما هيفرق ما بين شعبين بقيمة مصر والمغرب يعني. فبلاش نولع الدنيا ونهدي الدنيا، افضل ما بين الشعب المصري والشعب المغربي وكل محب لكرة القدم على مستوى الوطن العربي وعلى مستوى المغرب وعلى مستوى مصر. آه، آه، طيب سليمان الاشقر بيقول لي طب ما هو حسام حسن اتحجج وفعلا فشل في مباراة السنغال. ممكن اسالكوا سؤال؟ هي ليه دايما بنحاول نلاقي يعني كبش فدا؟ هو حسام حسن فاشل ليه؟ عشان وصلك للدور قبل النهائي في كأس الأمم الأفريقية مع هذا الجيل من اللاعبين اللي كلهم محترفين في الدوري المصري؟ هو حسام حسن فاشل عشان وصل كأس العالم؟ هو حسام حسن فاشل عشان وصل كأس الأمم ووصل للدور قبل النهائي وكسب كوت ديفوار واتغلب بالعافية من السنغال من الفرصة الوحيدة اللي قد تكون جاءت للمنتخب السنغالي؟ هو في فرصة تانية للمنتخب السنغالي؟ طيب نمرة ثلاثة، هل منتخب مصر كان مجهد؟ مجهد. هل منتخب مصر لعب 120 دقيقة قدام بنين، ولعب قدام الكوت ديفوار، وبعد كده سافر لطنجة اللي بتبعد 1200 كيلو عن أكادير، وبعد كده وراح للسنغال اللي لعب قبليه ب 24 ساعة وما لعبتش ولا مرة 120 دقيقة وما سافرتش ولا راحت بلد تانية؟ طب ما دي حقيقة. ايه وحسام ما قالش كذب يعني؟ ما حسام فعلا اللعيبه كانت مجهده، وواضح جدا ان مرموش كان مجهد وامام عاشور مجهد وصلاح مجهد، واللعيبه عملت كل ما في استطاعتها في مباراه بنين ثم مباراه ساحل العاج اللي كانت مباراه تاريخيه بالنسبه للعيبه مصر يعني. وبالتالي كانت مباراة صعبة جدا جدا جدا. فبالتالي أتمنى إن الدنيا تهدى كده، وبلاش نولع القصص، وبلاش يعني نلاقي كبش فدا، لأن اللعيبة المصرية، طب ما كارلوس كروش كان بيلعب مدافع طول الوقت، وكان 120 دقيقة ويوصل يكسب، 120 دقيقة ويكسب، 120 دقيقة ويكسب، لغاية ما وصل المباراة النهائية لعب 120 دقيقة برضه واتغلب بضربات الجزاء، زي ما قبليها كسب بضربات الجزاء أعتقد المنتخب الكاميروني يعني. ف ليه كوبر كان بيلعب مدافع 120 دقيقة ومود بيدافع. هو عنده قماشة وما عندوش لعيبة محترفة. طب هنا بقى هطرح عليكم سؤال. مصر البلد الوحيدة اللي وصلت للدور قبل النهائي وما عندهاش غير 3 محترفين في أوروبا. ساحل العاج، شوفوا ساحل العاج كام محترف، فوق ال 20 محترف. السنغال فوق ال 25 محترف. المغرب فوق ال 25 محترف. مصر 3 محترفين في اوروبا و3 مش اساسيين دلوقتي، و2 محترفين في الامارات و1 محترف في قطر، والباقي في الدوري المصري. ممكن اسال سؤال؟ مصر وصلت دور قبل النهائي، مصر صاحبة 7 بطولات، ليك رغم كل الانجازات دي لعيبه مصر ما بتحترفش؟ ليه معظم لعيبه مصر مش موجودين في اوروبا؟ ليه لعيبه مصر ما بتكملش؟ ليه امام عاشور احسن لعيب في العالم، ولا احسن لعيب في المجره، ولا احسن لعيب في النادي الاهلي؟ ليه امام عاشور رجع بعد ربع ساعه من الاحتراف وما كملش الاحتراف بتاعه؟ ليه زيزو اغلى لعيب في مصر واغلى لعيب انتقل واغلى عقد لاعب في تاريخ مصر، ليه مش محترف؟ ليه ما كانش مؤثر؟
مع منتخب مصر. ليه ياسر ابراهيم بتألقه ورامي ربيعه وحسام عبد المجيد ومحمد هاني وفتوح ومحمد حمدي مفيش ولا واحد فيهم محترف في اوروبا حتى لو نادي عادي؟ ليه؟ ليه محمد شناوي بتألقه ومصطفى شوبير في عنفوانه وما اعرفش ايه ليه ما احترفوش؟ ما بيحترفوش ليه وهم صغيرين؟ ليه؟ ليه ما عندناش غير 3 محترفين فقط؟ ليه كل بطولة بنتألق فيها مفيش بيطلع عندنا 2 أو 3 أو 4؟ ليه؟ ليه ما بيحصلش ده؟ تقدروا تسألوا نفسكم ليه؟ ليه اللاعب بياخد عندنا $1,000,000 و2 مليون دولار و1,500,000 دولار وفي الدوري المصري اللي محسوم من بدايته؟ ليه؟ تقدر تقول لي؟ السنغال عندها كام محترف يا جماعة؟ فوق ال 200 محترف. النهارده المغرب، الناس اللي بتتكلم عنها، المغرب عندها اكتر من 25 لاعب تحت 20 سنه خدوا كاس العالم. تقدر تطلع منه 5 لعيبه على الاقل. عندها تحت 17 سنه تقدر تطلع منه 3 4 لعيبه. عندها كاس العرب، خدوا كاس العرب. المغرب خدت كاس العرب، تمام؟ مفيش ولا لعيب من اللي موجود في كاس العرب انضم المنتخب الاول المغربي. فانت عندك لعيبه، عارف في 6 لعيبه بيلعبوا في الدوريات ال5 الكبرى، 6 لعيبه مغاربه بيلعبوا في الدوريات ال5 الكبرى ما انضموش للمنتخب، ما انضموش للمنتخب الاول المغربي، تمام؟ وبالتالي يا جماعه احنا بنتكلم في ايه؟ فين اللعيبه المحترفه اللي طالعه بره مصر؟ فين اللعيبه؟ النهارده مش قال لك حمزه عبد الكريم راح برشلونه والدنيا اتقلبت وما عادتش؟ حمزه عبد الكريم ما راحش برشلونه ليه؟ ليه ما راحش برشلونه؟ ما هو لسه بيلعب اهو. اعتقد كان لسه بيلعب الماتش اللي فات طلائع الجيش ولا. يا جماعه انتوا احنا ليه خناقه الاهلي والزمالك اهم من المنتخب؟ ليه خناقه الاهلي وبيراميدز اهم من المنتخب؟ ليه خناقه رمضان صبحي راح فين وعبد الله السعيد جه منين اهم من المنتخب؟ ليه؟ وبعد كده تيجي تقولوا كرة القدم والتطوير والدكتور أشرف صبحي وهنا بريدة والإعلام المصري واللعيبة اللي بتاخد ملايين، وانتوا أكتر ناس بتخلوا اللعيبة تفضل في أنديتها، وأكتر ناس بتشجعوا الأندية أكتر من المنتخب، وأكتر ناس بتقلبوا على اللعيبة لو سابوا النادي بتاعهم وقرر إن هو يحترف. بتعملوا خناقة على السوشيال ميديا عشان اللعيب يفضل عندك في ناديك. اهم حاجه يفضل عندك في ناديك. فانتوا طالبين من حسام حسن ايه؟ حسام حسن معاه يعني، انت لو جبت جوارديولا مسك منتخب مصر هيكسر الدنيا؟ ولا في النهايه انت عندك اسلحه تلعب بيها وهي اللعيبه، وعندك قدرات ما تقدرش تتخطى؟ فاكرين محمد صلاح كان فعلا وهو في تصريحه بيقول لك انا بيشيل من على المنتخب الضغط؟ لا يا حبيبي، محمد صلاح بيقول الحقيقه اقسم بالله. محمد صلاح بيقول لك احنا مش مرشحين، يعني احنا ما عندناش لعيبه محترفه اساسا خالص. ده هو حتى قعد يهزر قال لك احنا بقينا 3/4 مش ربع محترف. طيب على العموم، ابراهيم قال لصحفي المغربي 50 عام بفوزتوا بالكاس، مصر كام مره فازت بالكاس العالم؟ ما هو ابراهيم، معلش، ابراهيم حسن دايما تبص على الفعل ورد الفعل. خلاص، من حق المدير الفني يقول اللي هو عايزه، من حقه. هو كان متضايق، شايف ان ال 50,000 ولا 40,000 الموجودين في طنجة بيشجعوا السنغال، وهو راجل عربي وبيلعب في بلد عربي، فاكيد هيبقى متضايق. نفسه العرب يشجعوا العرب مثلا، فشاف حاجه معينه وشافها في ماتش كوت ديفوار وشافها في ماتش بنين اللي قلب الدنيا. ماتش بنين لما راح للجمهور وقعد، لانه كان بيقولوا بنين بنين بنين، كان بيشجعوا بنين، فالناس زعلت. وحسام من اللعيبه اللي عندها سرعه رد فعل. وبالتالي انا مش عايز اتكلم. تكتيكيا مصر محتاجه لاعبي ربط. طبعا عندنا مشاكل تكتيكيه كبيره في المنتخب، وعندنا نقص في اماكن. مش ما عندناش، احنا ما عندناش باك رايت تقدر تقول انه باك رايت تقيل. محمد هاني بيجتهد وكل حاجه،
باك ليفت تقيل، ما عندناش سردباك تقيل، ما عندكش راس حربه بمواصفات عالميه، ما عندكش راس حربه بمواصفات عالميه، لدرجه ان كابتن حسام نفسه مش مقتنع بمصطفى محمد اللي بيلعب في الدوري الفرنسي، ومقتنع بلعيبه تانيه. فانت عندك امام عاشور، اللعيب الاساسي بتاعك كان بقاله 3 شهور قاعد في البيت عيان، وقبليها مصاب، ورغم كده ما ودتوش كاس العرب يتجهز عشان كان في خناقه بين حلمي طولان وحسام حسن. فانت بتتكلم في ايه يا جماعه؟ آه، معلش ممكن اسال سؤال؟ بيقول لك احنا مش زعلانين، احنا عايزين مش من خساره من الاداء السيء. اه طبعا احنا كنا سيئين. طب بس احنا لعبنا بنفس طريقه ساحل العاج على فكره، وساحل العاج كمنتخب انا من وجهه نظري اقوى من السنغال كافراد، لكن السنغال كمجموعه افضل من الساحل العاج. هما بيعتمدوا على الافراد اكتر، فموقفنا الافراد وكنا لسه واقفين على حيلنا، مش تعبانين مش مجهدين، فاهم قصدي؟ فقدرنا نكسب ساحل العاج. لكن بعد ماتش ساحل العاج انت لعب بعديها بيومين وسافرت مسافه كبيره جدا، ورحت ملعب جديد عليك خالص مش متعود عليه. فطبعا مستوى اللعيبه كان الاجهاد واضح واضح جدا عليهم، فما قدروش يعملوا اللي هو يقفل المساحات ويلعب على هجمه المرتده. لكن في نفس الوقت هل المنتخب السنغالي عرف يعمل عليك هجمه؟ هل المنتخب السنغالي كان عليه كره انفراد، كره خطيره؟ ما كانش فيه. ف ومع فارق النهارده السنغال 406 مليون يورو، مصر 136، وثلاث ارباع تمن فوق ال 100 اتنين لعيبه بس او 3 لعيبه، عمر مرموش ودلوقتي اغلى واحد محمد صلاح مصطفى محمد. الثلاثه دول اغلى من بقيه الفرقه كلها، وبالتالي ده الواضح يعني. يا أخي خالد، هل تعلم أكبر جالية هي الجالية السنغالية بأكثر من 80,000؟ وأصلا لو الصفحات المصرية بعد يمنى، ما أنا قلت إن أكبر جالية الجالية السنغالية. منتخب مصر ما فيهوش غير 2 تعتمد عليهم، مرموش وحسام عبد المجيد، والباقي لا يصلح. وحسام عبد المجيد أتمنى إنه يحترف، الزمالك هيوافق له، بس الزمالك هيوافق له عشان عايز فلوس. مع كل تقدير ليك مع كل تقدير ليك يا بندق، حسام وابراهيم مش عايزه يا جماعه. هم منفعلين وانا ضد تصريحاتهم دي. انا ما بحبش التصريحات اللي بتولع الدنيا، لكن في نفس الوقت انت شايف كده، ليه الصحفي المغربي بيرد كده مع كل فاهم يعني؟ آه ومدربهم لقنوك درسا في اللعب والتدريب وعلموا عليكم. ومين ده اساسا؟ مين ده؟ انت مصري ولا ايه؟ انت ايه اللي علموا عليكم دي؟ ارجو منك اخ خالد ذكر بدايه الموضوع من الاول. الجمهور شجع مصر من الاول، لماذا انقلب؟ قول لي انت لماذا انقلب. قول لي انت لماذا انقلب. قول لي لماذا انقلب. انسان محترم وتفهم كوره. طب طالما عندنا قله في المواهب في كل ذلك الملك، هتروح تعمل ايه في كاس العالم؟ هتروح تلعب وانت رايح تاخد كاس العالم حضرتك ولا ايه؟ يعني انت رايح تاخد كاس العالم؟ انت انسان محترم وتفهم، ربنا يخليك يا حبيبي. طيب بكره عندنا مباراه مع تحديد مركز ثالث ورابع، وما بحبش فكره بقى الناس اللي تقول لك مركز الثالث والرابع ملوش لازمه. لا، اللي بيفهم كوره واللي عارف يعني ايه كرة قدم ويعرف يعني ايه رياضة ما ينفعش يقول المركز الثالث والرابع ملوش لازمة. ليه؟ لأن أنت بترسخ في مفهوم وذهن أي واحد إن لا تطلع أول لا بلاش، لا تطلع أول لا تولع الدنيا، لا تطلع أول لا تبقى كل حاجة غلط، لا تطلع أول لا يبقى التحكيم سيء، لا تطلع أول لو طلعت أول يبقى التحكيم أحسن حاجة، ولو طلعت أول التنظيم أحسن حاجة، ولو طلعت أول يبقى وشهم حلو علينا. لا، مفيش كده في كرة القدم، مش كده. وانت النهارده لازم ترسخ مفهوم ان الرياضه مكسب وخساره، وان مفيش في 24 دوله افريقيه بتلعب في بطوله كاس الامم وقبليها تصفيات كاس الامم للوصول لكاس الامم هو بطل واحد فقط. يعني النهارده عندنا المغرب وعندنا السنغال، هو بطل واحد، والسنغال ممكن هتبقى نمره 2 ونيجيريا نمره 3 او مصر، والعكس صحيح. تمام؟ وممكن السنغال تبقى البطل والمغرب الثاني.
فهي كرة القدم كده. لكن تقول لي نلغي المركز الثالث والرابع، ليه نلغي المركز الثالث والرابع؟ هو انت عايز تقول ان انا ما اشتركش غير لما ابقى اول باك فقط يعني؟ وخصوصا ان انت بتلعب منتخبات قويه ومنتخبات اقوى منك في التصنيف. معلش، هو احنا ما بنلعب السنغال، السنغال تصنيفها كام على مستوى العالم؟ 17 على مستوى العالم وانت ال 31. 17 على مستوى العالم وانت ال 31. النهارده المغرب تصنيفها كام؟ رقم 8 على العالم. رقم 8 على العالم. نيجيريا رقم حاجه و40 على العالم اعتقد يعني، او حاجه و30 على العالم مش فاكر. تمام. النهارده المنتخب الجزائري افضل منك اعتقد ال 27 او 28 على العالم المنتخب الجزائري يعني. نيجيريا اعتقد ما وصلتش كاس عالم، فاعتقد انها بقت بعديك، لانها المنتخب اللي انت شايفه ده الرهيب ده، منتخب نيجيريا ده في كاس الامم مع وجود 10 منتخبات في كاس العالم ما عرفش يوصل، وكان اخرها الملحق. ما عرفش يكسب الكونغو الديمقراطيه، والكونغو الديمقراطيه كسبته بضربات الجزاء اعتقد، ووصلوا لكاس العالم. وقصدي والمنتخب الكونغو هيروح للملحق في شهر 3. ربنا يشفي كابتن جمال ابو ادم. انت متناقض في كلامك ليه؟ متناقض في كلامي ليه؟ آه، نتمنى حضورك ان نهائي المغرب، لانك شخص محترم وكل المغرب بيقدرونك ويحترمك. كمال ربنا يخليك يا كمال. بص يا كمال، انا مره واثنين وثلاثه انا بشجع حاليا المنتخب المغربي، وبتمنى له التوفيق، وبتمنى له ان ربنا يكرمه امام المنتخب السنغالي. ولو انت بتتكلم بقى بكوره، انا عايز المغرب تفوز. انا كنت عايز بلدي تفوز، توصل للنهائي مع المنتخب المغربي وتفوز على منتخب المغرب. دي بلدي مصر، كنت اتمنى. بس خلاص مصر خرجت. انا عندي بقى حاجتين: المنتخب المغربي عشان هو بلد عربي وبلد محب البلدي، عايزه يكسب وعايزه شعبه يفرح على ارضه، لانه بقى له 50 سنه ما خدش البطوله. ف من سنه 76، فمن حق الجماهير دي تفرح. تمام. نمره اتنين، انا المنتخب السنغالي يعني انا اتعاملت معاهم في اكتر من موقف، والسنغال ما خرجت مصر من كاس العالم كان التعامل والاستقبال وطريقه الاستقبال كانت وحشه جدا صراحه يعني. فانا حابب ان المنتخب المغربي يفوز على المنتخب السنغالي باذن واحد احد. خلاص. أه... انت مقتنع بحسام حسن؟ بص يا ايمن، انا ماليش دعوه اقتنع او ما اقتنعش. حسام حسن هو المدير الفني لمنتخب مصر. حسام حسن عمل نتائج مبهره: الوصول لكاس العالم، الوصول لكاس الامم، الوصول للمربع الذهبي، وعندنا كاس عالم، ومن حقه انه يكون موجود في كاس العالم. بعد كاس العالم دي نتكلم بقى حسام مكمل حسام مش مكمل بعد كاس العالم، لان انت في كاس العالم مش راح تاخد كاس العالم. انت مهما جبت اي مدير فني ب 200,000 دولار ب 300,000 دولار مش هيروح ياخد لك كاس العالم. وبالتالي حسام حسن رايح نفسه، ومن انا ومنية حياتي نكسب ماتش في كاس العالم. في 90 ما كسبناش ولا ماتش، تعادلنا ماتشين. في حاجه في الثلاثينات ما كسبناش ولا ماتش. في 2018 اتغلبنا الثلاث ماتشات، وكان اخير روسيا والمملكه العربيه السعوديه واورجواي. نفسي نكسب ماتش في كاس العالم. عندنا نيوزيلندا، عندنا بلجيكا البدايه، وعندنا ايران. وانا من وجهه نظري الثلاث ماتشات المستويات قريبه مش بعيده عن بعض، وكل شيء وارد، لكن لازم يكون لك توفيق ان انت تقدر تكسب اي مباراه من المباريات دي وتتاهل. وخد بالك التاهل للدور ال 32 كانك بتلعب كاس العالم في قطر، لان هم كانوا 32 دوله، انت دلوقتي 48 دوله. لو تاهلت احسن توالت وحاجات الغريبه دي هتروح لدور 32 كانك بتبتدي كاس عالم جديد. لكن الانجاز الحقيقي ان انت توصل لدور ال 16. تخيل بقى، احنا عمالين نقول انجاز انجاز، تخيلوا المغرب كانت رابع العالم يا جماعه، كانت رابع العالم. آه طيب. فضل اوزيل بيهزر بيقول لك مصر بطل كاس العالم 2026. يا كابتن خليك متفائل وهتشوف كلامي وهتفتكر كلامي ده. لا انا مش هفتكره ما تقلقش.
بص، رحم الله امرئ عرف قدر نفسه. احنا هنبقى ابطال كاس العالم بس كده مش عارفين ناخد كاس الامم، بندافع قدام السنغال ب 11 ورا. طيب. آه... لا، رقم ثلاثة. رقم ثالث ورابع ابو حاجه مهمه، مع ان انا شايف يعني كابتن ابراهيم اعلن ان ياسر ابراهيم مش هيلعب، احمد فتوح مش هيلعب، حسام عبد المجيد مش هيلعب عشان انذارات. فانت بكره عندك تغيير جذري، محمد حمدي مش هيلعب عشان اصابه. فانت عندك تغيير. فانت بكره هيلعب بمين؟ هل هيلعب بمحمد اسماعيل، ولا هيلعب بخالد صبحي ومعاه رامي ربيعه؟ طب هو زعلان من رامي ربيعه وغيره عشان شوح له تقريبا، معرفش دي حقيقه ولا لا. بس هل هيلعب برامي ربيعه ولا مش هيلعب؟ عنده محمد اسماعيل وعنده خالد صبحي وعنده رامي ربيعه وعنده حمدي فتحي وعنده مهند لاشين وعنده محمد شحاته وعنده مصطفى فتحي، عنده ابراهيم عادل، عنده تريزيجيه، عنده محمد صلاح مرموش. محمد صلاح ممكن يكون عنده في الثالث والرابع ده انه يجيب جون يبقى زيه زي الشاذلي، يعني يكون. لكن في احقاقا للحق بكره انا مرشح نيجيريا اقوى لو لعبت بفرقتها وما كانش معظم لاعبتهم سافروا ورجعوا اوروبا، ما يلعبوش ثالث ورابع. لكن منتخب نيجيريا لو لعب بفريقه اللي لعب قدام المنتخب المغربي، واحنا هنلعب بتغييره في التشكيل، واحنا اساسا مجهدين، اساسا مجهدين من المباريات، وهنسافر تاني من طنجة، هنروح بقى رايحين بلد اعتقد الرباط. وبالتالي لا، الموضوع هيبقى صعب قوي. يعني نيجيريا هي الاقرب للفوز بمباراة بكره لو لعبت ب 70% من تشكيلها الاساسي. ولكن نتمنى ان المنتخب المصري يستطيع الفوز بالمركز الثالث ان شاء الله في كأس الامم الافريقيه، زي ما بتمنى للمنتخب المغربي يوم الاحد باذن الله انه يتوج بالبطوله، والشعب المغربي يفرح باذن الله على ارضه ووسط جماهيره يعني. كنت مع المغرب واثق من فوزها. وكنت اول ما نرشح المغرب، وانا بقول لك المغرب هتفوز بكأس الامم الافريقيه. ورغم ان المغرب لعبت اقوى فريق في البطوله وهي نيجيريا، والسنغال اقل بكثير من المنتخب النيجيري، وعندهم سلبيات، وعندهم كوليبالي ده مش هيلعب وعنده اصابه. واعتقد ان المباراه هتنتهي في ال90 دقيقه ما بين المغرب والسنغال، وافتكروا كلامي مش هتروح لاوقات اضافيه، وان المنتخب المغربي هيحسم المباراه دي من بدايتها. ولو جاب جون من بدري المنتخب المغربي، لو جاب جون من الشوط الاول النتيجه هتكبر، والمنتخب السنغالي هيعتمد على انه يروح للهجوم وهيسيب مساحات. ولو سبت مساحات قدام المغرب، هي طريقه لعب المغرب كده، وليد الرجراجي، لو سبت له مساحات المغرب بتعرف تدافع كويس جدا وبتلعب على الهجمه المرتده، وعندها لعيبه مميزه جدا في الهجمه المرتده. ف المغرب لو جابت جون في الشوط الاول اعتبر المباراه انتهت لصالح المنتخب المغربي، اللي انا بشوف ان المنتخب السنغالي اضعف بكثير او اقل بكثير من المنتخب الكوت ديفواري، واقل بكثير من المنتخب النيجيري اللي لعب معاه المنتخب المغربي في مباراه الدور قبل النهائي وكسبوا بضربات الجزاء الترجيحيه. طيب. ايمن شبلي بيقول للاسف السنغال هتكسب وافتكر. طيب افتكر، هتشوف. انا ما اقول لك حاجه اسمع كلامي. بعد اذا كابتن، مواعيد البرنامج بتاعك على قناه محور ايه؟ انا بطلع 10:30. بكره 10:30 بالليل. بس يوم ماتش المغرب هطلع بعد مباراة المغرب ان شاء الله على الساعة 11 ماتش المغرب، وانا واثق انها هتكون 90 دقيقة فقط. هطلع بعد مباراة المغرب، وإن شاء الله نبارك للمنتخب المغربي ونبارك بكرة لمصر بإذن الله بالفوز على المنتخب النيجيري يعني بإذن واحد أحد. الزمالك رايح على فين يا كابتن خالد؟ توديني الزمالك بقى. والنهارده 1,600,000 دولار من محكمة الكاس، اللي طبعا قضية جديدة إبراهيم أنداي. مش عارف والله المسؤولين
بيبيعوا ناصر ماهر وهيبيعوا حسام عبد المجيد ومفيش حلول، والزمالك بيقع. لدرجه انا مبقتش احب اتفرج على ماتشات الزمالك، خصوصا في كاس العاصمه. بقيت متضايق ان انا اتفرج واشوف مستوى الزمالك. والزمالك لما كسب امبارح المصري 2-0، الناس فرحانه وشايفه ان ده مفاجاه وحاجه عكس التوقعات خالص يعني. من المغرب، كل احترام والتقدير لك حبيبي، ربنا يخليك، وسلم لي على كل اهلنا في المغرب. آه، مصر تستحق مدرب افضل من حسام حسن. يا محمد، ادوا الفرصه لحسام في كاس العالم، وبعد كاس العالم نتكلم ان شاء الله. اخي خالد غندور، اتمنى نظل اخوه. يزيد، طبعا ما احنا اخوه يا يزيد، مفيش حاجه هتفرقنا ان شاء الله. ممكن اخي خالد تفتح اتصالات هاتفيه للحديث عن كاس افريقيا والمساهمه في تقريب وجهات النظر باذن الله ان شاء الله. اخي غندور، المغرب حوالي 40 مليون. الجمهور اللي في الملعب لا يمثل المغرب. ده رضا، عارف يا رضا. الجمهور شويه جمهور متعاطف في طنجة، متعاطف مع الجالية السنغالية، متعاطف مع فريق السنغالي اللي هو مقيم في طنجة من أول البطولة، فطبيعي ومنطقي ومفيش زعل. والله بحبك يا كابتن خالد عبد العزيز، حبيبي عبد العزيز. بشكركم شكرا جزيلا يا جماعة، واتمنى التوفيق يا رب. الاهلي اقوى من الزمالك. الاهلي اقوى دلوقتي من الزمالك قولا واحدا يعني، كامكانيات لعيبه وكقدرات ماديه وكاستقرار اداري، كل حاجه يعني. السنغال بطلة أفريقيا؟ لا، أنا من وجهة نظري المغرب بطلة أفريقيا. دي توقعاتي. ليه ما تفتح لايك في تيك توك؟ والله أنا ماليش في التيك توك ده خالص، ولا عمري فتحت لايف، ولا أعرف أفتح لايف، ولا أتعامل مع التيك توك خالص. بس إن شاء الله يعني عملت تيك توك، بس أنا ما أعرفش إيه نظامه يعني، ما أعرفش يعني. هنشوف إن شاء الله، نحاول نفتح تيك توك. أعتقد منتشر عندكم في المغرب يعني، أو منتشر أكتر من الفيسبوك. ده توفيق اللي بيقول لي كده يفتح تيك توك يعني. طيب، بشكركم شكرا جزيلا، وهنرجع تاني بقى لوجع الدماغ. ماتشات افريقيا، الاهلي عنده يوم الجمعه الجايه ان شاء الله يانج افريكانز، وبيراميدز عنده اعتقد عنده نهضه بركان اعتقد بره في المغرب اعتقد. والاهلي عنده يانج افريكانز وماتشات صعبه. والزمالك والمصري هيلعبوا بعض يوم الاحد يوم 25. وبعد كده الدوري هيرجع من غير الاهلي والزمالك وبيراميدز وكده، والمصري الفرق المشاركه في البطولات الافريقيه. اخي الكريم، كل احترام لمصر رئاسه وحكومه وشعبا وتاريخا وانديه، لكن بكل امانه الثنائي حسام ابراهيم اساء كثيرا. ده يوسف مش عايزين نختصر تصريح مدرب في علاقة دول وشعوب وكرة قدم يعني. في النهاية كلنا معرضين للغلط، كلنا معرضين للاستفزاز، وكلنا معرضين للضغوط. حسام حسن كان مضغوط ونفسه ان هو يكون موجود مع مصر في كأس العالم. حسام حسن ممكن من نفسه يكسب، هو بيحب، شخص بيحب يكسب ما بيحبش يخسر. ممكن يكون اتضايق من الجمهور اللي بيشجع، وكان مصدوم مثلا، شايف ان المغرب اكيد هتشجعه هو، مش هتشجع السنغال او هتشجع كوت ديفوار او هتشجع بنين، فكان مصدوم. ولو انت متضايق من بعض الاعلاميين، فما تتضايقش من لعيبه مصر او من حتى الناس فهمت تصريح زيزو غلط يعني. زيزو قال ان كان في وقت من الاوقات بعد تلت ساعه كان المسؤولين عن التنظيم يعني بيفتحوا التذاكر او بيفتحوا الملعب للجمهور يخشوا المباراه. زيزو ما كانش قصده كده خالص. زيزو عايز يعني يود الناس ويقول لهم احنا يعني عايزينكم تبقوا معانا، وان شاء الله احنا اللي نشتري التذاكر ونديها لكم لغايه عندكم. يعني هو مش قصده حاجه وحشه يعني، زيزو مش قصده حاجه وحشه، قصده حاجه حلوه، بس الناس عايزه تفسرها بطريقه وحشه. آه، آه، بشكركم شكرا جزيلا، واتمنى التوفيق ليكم يا رب باذن الله. وان شاء الله مصر تكسب بكره نيجيريا، وبعد بكره ان شاء الله المغرب تتوج ببطوله الامم الافريقيه بعد غياب 50 سنه. الى اللقاء، باي باي.